Bonjour, bienvenue sur notre chaîne Pichi Mignon. اليوم ان شاء الله كيما رانا نشوفوا نديروا هاد لي بوشيت دو ميلون بون انا كنت شريت سيت دو تابل ب10,000 من المارشي. نتوما قادرين تغومبلاسيوها بابيي موس ورق الفوم هكا جو بونس يعيطولو ولا بطوال سيغي قديمه عندكم ولا نيمبورط كال تيسو يكون شايد روحو شويه. ليسونسيال انا حكمتها طويتها على زوج ماركيت بهاد الستيلو الوسط ومن بعد بلا ريك تاعنا نديرو خط في الوسط كيما رانا نشوفو من الفوق للتحت ونديرو على لي دو كوتي زوج مستطيلات يكون دو ريكتانغل الطول تاعهم يكون 6 سنتيمتر والعرض 3 سنتيمتر كيما نشوفو في الديسان. هنا حكمت لا ريغل تاعي فوق هذاك لو تري سوا درت 3 سنتيمتر منا 3 سنتيمتر من لوطر كوتي نزيدو نحطو 3 سنتيمتر وهنا نديرو 6 سنتيمتر كيما قلنا ان ريكتانغل اللي يكون الطول تاعو 6 سنتيمتر كيما ندير دوك وعلى لي كوتي العرض تاعو 3 سنتيمتر ومن تانك 3 سنتيمتر ونديرو لا ميم شوز de l'autre côté. ومن بعد انا باش ندير لا فورم اروندي تاعي ما كانش عندي مدوار ولا كومبا حكمت هاد لو كوفير ولا نتو تقدروا تحكموا اون اسيات ولا كومبا ولا عندكم ليسونسيال تطاسيو برك قسمه ترجعوا ان رون من لي دو كوتي كوم قادرين تخلوها هكذا. انا كنت حابه لا فورم دو ميلون سي بور سا لي راني نقطع فيهم هكذا اروندي من الفوق. نتوما حبيتو تخلوها ريكتانغل تجيكم من لا بوشيت ريكتانغل كل واحد كيفاش يحب. انا نعطيكم جوست ليدي وانتوما ديروا كيما تحبوا. دونك مول ما كملنا لي دومي سيغ تاعنا ولي دو ريكتانغل نقطعوهم ولا غير سا برون با بوكو طون وما لازمناش تقول باشياء بسيطه نقدروا نديروا اون بيل بوشيت كومام اللي نقدروا نستعملوها ندوها معنا للحمام ولا نحطوا فيها واش نحبوا لداخل. نزيد نقطع دو لوتر كوتي ونبداو نقطعوا لي دومي سيركل تاعنا باش نديروا لا فورم اروندي اللي قلنا عليها. نكملوا نقطعوا كامل هذاك لو سوربلو كيما راهو يبان لنا باش نتحصلوا على هاد لا فورم ونحكموا البرا والخيط و اون فيرميتور اكلير اللي كنت شريتها تكون شويه كبيره باش تجينا تكون يا قد القماش تاعنا قد هذاك لاروندي يا شويه كبير عليه معليش باسكو نخبوها لداخل ما تبانش. نحكموا لو بو هذاك نخيطوه بيان باش ما تتحلناش ونكملوا نخيطوا نورمال. نتوما في هاد ليتاب ولا كانت عندكم اون ماشين ا كودر سي انكور ميو وي سي بلو رابيد. انا ما عنديش و ان ميم طون ما نعرفش نخيط بها ولا حب ربي هاد اليامات جو في مانسكرير لي كور تاع خياطه ونهبلكم شويه لافايس اللي نتعلمهم. المهم انا جي اسيي في لابوشيت اللي قبل هادي استعملت لاكول اللي تتباع عند لي ميرسوري اللي يبيعوا دوزان الخياطه مي سا نا با مارشي. قال لي خليها ان بون مومون حتى تنشف بيان تشد روحها مي ما شدتليش. وسييت تانيك بلو بيستولي اكول هذيك لاكول ما حبت تشد دونك دو بريفيرونس تخيطوا تروحوا غير بشويه باش تشد لنا لابوشيت تاعنا. انا نكمل نخيطها نكمل الخياط وهاد الخياطه اللي تبنى ما تتقلقوش كي نكملوا لابوشيت كامل كل واحد باش يحب يشبعها ولا يغطيها. انا استعملت فيل دو جود ولا الكوردون هذيك الحبيله
وانتوما قادرين تستعملوا حاشيه ولا كل واحد واش يحب. كما قلت لكم انا نعطيكم جوست ليدي وانتوما كل واحد سولون لي بريفيرونس تاعو و سولون لي غو تاعو. هنا كي لحقت لافان نخيطها، نزيد نخيطها بيان باش تشدلي. نديرو ان نو يعني نعقدوها بيان ونقطعوا الخيط تاعنا. ودوك نروحو للكوتي دوزيام. هنا نفتحو لا فيرميتور اكلير تاعنا وندو الخيط دو لوتر كوتي، ما تغلطوش برك. نخلو كيما يقولوا المسافه كيف كيما الاولى، ونبداو نخيطو لا ميم شوز كيما درنا من الكوتي الاولاني. كيما قلت لكم بزاف سهله. نكمل نخيط الكوتي الدوزيام. ومن بعد هنا كي نكملو نعقدوها ونقطعو الخيط. دركا نغلقو لابوشيت تاعنا اون فيريفي ولا درناها بيان ونقلبوها ونعاودو نغلقوها على لونفير. دو كي غلقناها على لونفير نخيطو هاد الكوتي كيما راهو يبان لنا. نشدوها بيان ونزيدو نروحو نخيطو من الدوزيام كوتي لا ميم شوز كيما درنا منا. ولا غير سهله وما تشدلكمش كامل الوقت. هنا عمر ما كملت خيط هاد لو كوتي نعقدوها كوم توجور ونقطعو لو فيل. درك نفتحو لا فيرميتور اكلير ونعاودو ندورو لا بوشيت تاعنا. هاي لا فورم لي تخرج لنا. جو تروف هاد لا فورم تري جولي. هاديك نسقموها بيان. دركا كيما قلت لكم التزيين اختياري كل واحد كيفاش يحب. هنا كنت حكمت بليزيور كوردون هكا رقاق دخلتهم في هادي بون سي فاكولتاتيف، تقدروا تحبوا تزيدوها تحبوا لا جوست باش نعطوا لها اون توش هكذا مينيون. ومن بعد نحكموا لو فيل دو جو تاعنا ونحكموا لو بيستولي اكول ونبداو نلصقوا باش نخطو لا كوتور هذيك الخياطه تاعنا. روحوا غير بشويه باش ما تحرقوش يدكم. ديروا خط رقيق بالبيستولي اكول ونلصقوا فوق هاد لو كوردون ونشدوه ان بتي مومون قسم يشد روحو واحد 2 سكوند برك. ونكملو على كامل لو رون تاعنا وين كاين الخياطه. كيما قلتها لكم ديجا سي فاكولتاتيف ماشي اوبليجي ديرو هكذا، كل واحد كيفاش يحب. كي نلحقو لو بو نقطعوه نزيدو نشدوه بلو بيستولي اكول كيما رانا نشوفو. وسيو لو بو هذاك ديرولو شويه باش ما يتفتح لكمش. ودرك نزيدو لا ميم شوز من الجهه الدوزيام. نبداو كيما قلنا نديرو خط رقيق بلو بيستولي اكول بلاكول تاعنا ونبداو نمشو في لو كوردون تاعنا حتى نلحقو كيما قلنا تاني سمحوا لي نشدو بيان لي بو باش ما يتنفتحولناش ونكملو كامل وين كاين الخياطه حتى نلحقو لو بو الدوزيام. هاي لك مول ما كملنا
وهنا كنت حبيت نزيد اون بتيت توش هكذا ديكوراتيف. حكمت هادو 3 ولا 4 مورسو تاع الفيل دو جو ترقيق، ودرت ان بتي نو لي نزيدو نشدوه بلو بيستولي ا كول pour donner une forme féminine de la pochette تاعنا. نزيدو نشدوها هنا بلو بيستولي ا كول، نشدوها شويه حتى تلصق، ونحكمو المقص، نسقمو نقطعو بلوتو لي فيل كي ديباس. وانا كنت حكمت بهذاك اللي قطعتهم قبيل لو سيركلو هذاك، قطعت دي بتي كور كيما رانا نشوفهم قبيل، وزدت لصقتها من الفوق. والداخل حكمت بتي مورسو تاع الكارطون وشويه قماش اللي ما نسحقوش. هنا نقطع كما نقولوا الزوايا تاعو ونلصقوه بلو بيستولي ا كول تاعنا. هذا باش نديروه ان فون في لابوشيت تاعنا، باش ما تبانلناش باش ما تبانش هذيك لا فيرميتور كلير والخياطه اللي الداخل لي تو. نلصقهم لي 4 كوتي. هذا نكونوا قصنا دابور شحال لو ريكتانغل لو فون هذاك تاع لابوشيت تاعنا باش نديرو سوا قدو. هنا نقطع هاد شويه قماش كي ديباس، ودوك نزيد نلصق المرسول الاخراني. نحكمو لابوشيت نقيسو بلي راهي جوست، نديرو لو بيستولي ا كول داخل باش ما تتنحناش، ونلصقوها ديريكتومون صافي بلو بروبر. دونك لابوشيت تاعنا راهي واجده، نحطو فيها كما قلنا واش نحبو. ان شاء الله تكون عجبتكم ليدي. ا تري بيانتو ان شاء الله. تهلاو في روحكم. سلام.